السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في يوميات ام شمس. كي دايرين كاع؟ لاباس عليكم؟ كنشكر الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكركم على الدعم ديالكم. وحنا دابا راه في البادية في العروبية، هانتم واحد الجو رائع، واحد الجو يا سلام. وبغيت نشارك معكم هاد الجو هذا. واليوم فيديو جديد، وصفه جديدة. اليوم غادي نشارك معكم الطريقة ديال التريد ديال البلاد، الطريقة ديال التريد اللي كيديروا في النهار اللي كتكون كتولد المراة، كيديروا هذاك التريد وكيجي واحد التريد يا سلام. وتبعوا الفيديو حتى الاخر، راه غادي نتمنى الى الاعجاب ديالكم. حنا رجعنا معكم كما قلت لكم، دارت الدقيق ديال الفرص ودرنا فينو، وبغا باش نشارك معكم الطريقة كيفاش كدير ليها. هذه راه الطريقة ديال مرت خويا، يعني كنعجنوه بالماء بارد، ما ديروش ليها الماء دافي، كدير لها غير الملحة، وكنبقاو نجمعوا الدقيق ديالنا باش يتجمع لينا. من بعد ما تجمع لينا العجينة ديالنا غنرجع معكم. حنا رجعنا معكم بعد ما دلكات العجينة مزيان، ودابا دهناتها بشوية ديال الزيت، وغادي نغطيوها باش تترخف، وغادي نرجعوا معكم نشارك معكم الطريقة ديال الدجاج. حنا رجعنا معكم مشاهدين، عندنا هنايا دجاج البلدي، يلاه ذبحناه وغسلناه مزيان. عندنا هنايا معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه كبيرة ديال الخرقوم، معلقه كبيرة ديال شكنجبير، الضمة ديال الزعفران. اللي ما توفرش عنده الضمة ديال الزعفران، اللي ما توفرش عنده الزعفران يدير الضمة ديال الزعفران. وهذا التريد هذا البنات راه كيجي يا سلام، كيجي واحد التريد رائع، كيجي زوين وكيجي لذيذ. عندنا هنايا القزبور والمعدنوس، جوج معالق مقطعين، حيت غادي نضيفو الربيع اللي ما مقطعش حتى هو. هاد التريد هذا البنات راه كيجي رائع، كيجي يا سلام، كيجي لذيذ بزاف. وكنديروا ليه الماء باش ما يتحركش لينا، باش هذيك العطريه دوك التوابل ما يتحرقوش حتى كتقلى. هذا غنضيفوا ليها الزيت. من بعد ما يتقلى لينا الدجاج ديالنا غنرجع معكم. رجعنا معكم من بعد ما تقلى لينا الدجاج غنضيفوا ليها البصله، البصله مقطعه بطريقة. من بعد ما ضفنا ليها غنضيفوا ليها معلقه كبيرة ديال المساخن ديال راس الحانوت، نضيفوا لها الربيع، هذا راه غير القزبور، القزبور ديال البحيرة ها هو. وغادي ندير لها لاصوص، غنرويو لها، نديرو لها الماء طايب، ونضيفوا لها زيت الزيتون هكا نص كاس ديال زيت الزيتون. غادي نرويو دابا، نضيفو ليها. من بعد ما ضفنا ليها الماء غادي نضيفو ليها الثومه بالطريقة هذه. المهم كلشي ضفنا عليها. دابا غادي نسدو على الدجاج ديالنا باش يطيب. راه ما كتعرف كما كتعرفوا الدجاج البلدي كيبغي شوية الطياب، وغادي نسدو عليه. من بعد ما غيطيب نبين نشارك معكم الطريقة ديال التريد ديال المسمن. كيفاش كدير ليه، كتورقو مزيان، كتقطعوه بحال هاد الكويرات هادو قد هادو، وكتبقى تخليهم حتى كيطلقوا، عاد كتبقى تقرص. ومن بعد نرجع معاكم. هانتوما كما كتشوفوا كيجي بهذا الشكل هذا. دابا كنطيبوه، درنا فوق المقله، كنقلبوا المقله بهذه الطريقة، راه كنحلوها. هذا راه بهاد الطريقة هذه، بهاد الطريقة كيجي زوين. هذا راه كيجي ناشف، ما كتكون فيه لا زيت لا غير شوية شوية ديال الزيت في الاول صافي. بعد ما كتشوفوا ناشف من هنا كنقلبوه بالطريقة. هانتوما كما كيفاش الطريقة الشكل ديالو كيجي طايب، يعني كيجي مورق، كيجي ورقة ورقة على ورقة. الشكل هذا راه كاينه واحد الطريقة اخرى ولكن ما درناهاش، باش ان شاء الله نشارك من بعد نشاركها معكم. شوف التقرميشه، من بعد ما طاب لينا الدجاج ديالنا هو دابا غادي نضيفو ليه حب الرشاد. حب الرشاد كنديرو ليه الماء طايب، ملي كنديرو الماء طايب كيتنفخ، كتشوف بحال هكايا كيتسلق. الطريقة هذه يعني ديال ما كيديروش ليها العدس، كيديروا ليها غير بحب الرشاد. ها هو كنضيفوه كما قلت لكم، كنديرو ليه الماء طايب، كنديرو بهاد الطريقة هذه راه كيجي زوين. شوفوا الدجاج كي داير، جا محمر وجا زوين وجا لاصوص زوين. من بعد غنرجع معاكم، حنا رجعنا معاكم من بعد ما جاو العائلة، جابوا الغدا. هذا جابوا الطاجين، جايبين سكسو. هانتوما واحد يا سلام، واحد القصريه ما شهيتكم فيها. بحال هكا هذه هي العائلة ديال البلاد، ديما كيتجمعوا العائلة. هذا جايب طاجين، هذا جايب كسكسو، هذا جايب تريد. هو كما كتعرفوا حنايا راه حنا دايرين تريد، ايوا راه كلشي غادي ان شاء الله غادي نتجمعوا مع العائلة وغادي نجلسوا. ونتمناو هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نوري لكم الشكل النهائي ديال التريد ديالنا. حنا رجعنا معكم، غادي نحطو الغدا، كنديرو شوية بشوية باش على حساب لاصوص. كنبقاو مستمرين بهاد الطريقة هذه. كنضيفو المسمن ديالنا راه قطعناه، شوفوا كيف كيجي، راه كيجي يا سلام، كيجي مورق. وكنبقاو مستمرين بهاد الطريقة هذه باش يتشرب لينا لاصوص ديالنا مزيان. كنبقاو مستمرين بهاد الطريقة هذه. كما قلت لكم هاد التريد ما كيكونش فيه عدس، كيكون فيه غير حب الرشاد والبصله والثومه صافي، ما كيكونش فيه العدس. كنبقاو مستمرين بهاد الطريقة هذه حتى نكملوا ونوري لكم الشكل النهائي. هانتوما كما كتشوفوا الشكل النهائي ديال ها هي كيف جات، راه جات كي جات معسله، جات يا سلام، جات زوينة بزاف وما شهيتكم فيها، جات زوينة. كنتمنى هاد التريد ينال الاعجاب ديالكم. راه كتجي يا سلام كما قلت لكم، راه فيها غير حب رشاد وسميتها والبصله، ما فيهاش العدس، وواخا كتجي خفيفة. والدجاج البلدي كيجي يا سلام. الديسير هذا البطيخ، بالصحة والراحة، يجي زوين. البنان، التفاح هو كيجي يا سلام. كما قلت لكم العائلة كتكون مجموعة، كتكون جالسين وكنتجمعوا، كتكون يعني ما كنسخاوش كاع نتفارقوا والله. ملي كنجيو للبلاد كنولفوا. وكما قلت لكم كما شاركت معكم هاد اللحظات الزوينين والعائلة تجمعات، وشاركت معكم هاد التريد، وكنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء للفيديو مقبل ان شاء الله.